تقوم الصين اليوم ببناء اقتصاد جديد تماماً، وهو أكثر تألقاً من الاقتصاد التقليدي الذي اتبعته منذ عقود، حيث أن الركود الطويل في سوق العقارات الصينية يؤثر على ثقة المستهلك ويثقل كاهل الاقتصاد الصيني الذي يعاني بالفعل من آثار انخفاض الإنتاج. الصناعات الثقيلة التي تتميز بكونها تنتج منتجات رخيصة الثمن، بالتالي هذا النوع من القطاعات الاقتصادية للصين أصبح غير جذاب، وبدأت تتخلى عنه شيئاً فشيئاً لصالح قطاعات جديدة تقوم على توطين التكنولوجيا عالية الجودة والنظيفة والمربحة والمستدامة، وتتطلع كذلك إلى إنشاء طاقة جديدة بالاعتماد على الألواح الشمسية أو البطاريات، أو بناء مصانع أشباه الموصلات والمستحضرات الصيدلانية الحيوية. كما يتطلع التنين الصيني إلى السيطرة على مجال الذكاء الاصطناعي وتحقيق الريادة في جميع الصناعات التي تريدها الاقتصادات الكبرى في هذا العالم. وبناء عليه، ما هي أهم النجاحات التي حققها الاقتصاد الصيني بالاعتماد على التكنولوجيا العالية؟ وما هي القطاعات التكنولوجية التي أصبحت حكراً على الصين ورقم 1 على العالم فيها؟ وكيف يتعامل الغرب مع التحول الاقتصادي الضخم الذي يحدث الآن في الصين؟ وهل يمكن للغرب كبح جماح التقدم لدى التنين الصيني؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول، فهذا يضمن تقدمنا. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث من المهم للغاية بالنسبة للصين أن تتفوق على الولايات المتحدة التي تعتبر أكبر اقتصاد في العالم وأكبر قوة جيوسياسية فيها. بالتالي خطط الصين بدأت تؤتي ثمارها على مدى 4 عقود الماضية، حيث كانت الصين من بين أفقر البلدان في العالم وأصبحت اليوم ثاني أكبر اقتصاد على الكوكب. واعتمدت الصين في نهضتها الأخيرة على تطوير سوقها المرتبطة بالعقارات والبنية التحتية، مما أدى إلى التوسع الحضري في بناء العقارات والبنية التحتية، خاصة في ظل تنامي الطلب الشعبي على العقارات، بوصف الصين أكبر سوق للعقارات في العالم. وهذا أدى إلى النمو بشكل أعلى بكثير من المتوقع على مدى السنوات العديدة الماضية. وكذلك كانت الصين تمثل مصنع العالم بسبب ضخامة إنتاجها، ولهذا تعتبر الصين أكبر مصدر للسلع في العالم، لأن صناعتها مدعومة بالمواد الخام الرخيصة الموجودة في الصين، واليد العاملة المهرة الرخيصة كذلك، ذات الإنتاج الضخم لمنتجات تتميز بجودتها المتوسطة أو الرديئة. لكن هذه العلامات التجارية المألوفة عن الصين أصبحت بمثابة إشارة سخرية، وتم اختزال الصادرات الصينية في المنتجات المقلدة رديئة الجودة مقارنة بالمنتجات الغربية. لهذا قرر الرئيس الصيني شي جي بينغ تغيير تلك الفكرة عبر تغيير نوعية الإنتاج والقطاعات المستهدفة لتصبح علامة صنع في الصين بمثابة وسام شرف. في هذا السياق سوف أذهب بكم إلى القاعدة الرئيسية لشركة GLC تكنولوجي في مدينة تشاوبي الصين، والتي تقع في منتصف الطريق تقريبا بين بكين وشنغهاي، حيث تعد GCL ثاني أكبر منتج في العالم لبوالي السيليكون، وهي المادة الرئيسية للألواح الشمسية. وقد حققت هذه الشركة نجاحا كبيرا في هذه الصناعة، لدرجة أن بعض الخبراء يقولون أن هذه الشركة حققت في هذه الصناعة اختراقا لتصبح بذلك الشركة المصنعة التجارية الوحيدة في هذا العالم لهذه المادة من السيليكون الحبيبي، والتي تستخدم كهرباء أقل بكثير لإنتاجها مقارنة بالطرق الحالية، فهي أرخص وأكثر استدامة لصنع الألواح الشمسية، متطورة، وتعتبر هذه الابتكارات نادرة لأنها عالية التقنية. وهذه الاختراعات يمكن مقارنتها باكتشاف النفط بالنسبة للسعودية، لأن الألواح الشمسية عالية التطور في تخزين الكهرباء ستكون مستقبل الطاقة في العالم، وهذا القطاع الآن بيد الصين دون غيرها. وبالتالي يمكن اعتبار هذا النوع من الابتكارات هو ما يريده الرئيس شي جي بينغ، حيث قدمت الصين في العقدين الماضيين دعما سياسيا ثابتا، وساعدت في تدعيم الشركات ذات الأراضي الرخيصة والائتمان الرخيص،
والتي تركز على الطاقات البديلة والمستدامة، وسهلت انتصابها بالصين. لتشهد هذه الشركات الصينية الصناعية نموا غير عادي إلى درجة أنها الآن تهيمن تماما على قطاع تصنيع الألواح الشمسية العالمية، وهذا القطاع تم برمجة الصين فيه لتتفوق على العالم، بالإضافة إلى قطاعات أخرى جديدة تم تحديدها من قبل حكومة شي جي بينغ. وهذه المجالات صنفت على أنها مجالات ذات الأولوية للنمو، وهي 3 قطاعات رئيسية، ومن بين هذه القطاعات نجد قطاع السيارات الكهربائية، وهي من القطاعات المزدهرة في الصين اليوم، وتراهن الصين عليها للسيطرة على أكثر من نصف سوق السيارات الكهربائية على مستوى العالم. وهذا ما جعل العديد من الماركات الصينية بمثابة شركات عالمية للسيارات، مثل شركة BYD ذات الوزن الثقيل ومقرها بشنزان، وهي تحتوي على أهم مركز تكنولوجيا بجنوب الصين، ما جعلها العلامة التجارية الأكثر مبيعاً للسيارات في الصين، وهي في طريقها لتصبح مرة أخرى أكبر بائع للسيارات الكهربائية على مستوى العالم، بعد أن أزاحت شركة تسلا الأمريكية من عرش أكبر مصنعي السيارات الكهربائية في العالم. وكنت قد خصصت حلقة في هذا المجال، ستجدون رابطها في صندوق الوصف. وتنتج الصين هذه المنتجات بأسعار أرخص بكثير من منافسيها، ولكن أيضا بجودة عالية. فإذا نظرت إلى المستهلكين الصينيين عندما يقررون شراء سياراتهم ويكون أمامهم كل من سيارة تسلا وبعض العلامات التجارية المحلية، فإن أغلبهم يختارون العلامات التجارية الصينية، لأنها ليست أدنى بأي حال من الأحوال من السيارات الكهربائية الغربية، بل إن السيارات الكهربائية الصينية تعتبر ذات جودة أعلى من بقية أغلب موديلات السيارات الغربية المنافسة لها. وهذا التحول في السوق المحلي الصيني مثير للاهتمام، فالصينيون أنفسهم في القرن الفارط كانوا لا يحبذون شراء السيارات الصينية ويفضلون السيارات الغربية، أما اليوم فالمعادلة تغيرت تماما، ومن المرجح أن يشعر بقية العالم بالتحول الحاصل في جودة المنتجات الصينية. كما تراهن الصين على قطاع إنتاج البطاريات الكهربائية بوصفه القطاع الثالث المراد جعله يحقق التنمية العالية، وانطلقت الصين بتطوير بطاريات إيون الليثيوم المستخدمة لتشغيل المركبات الكهربائية، ولكن أيضا يمكن استعمالها في الطائرات بدون طيار. وقد دفعت ال3 قطاعات الجديدة النمو السريع في قيمة صادرات الصين بشكل مدهش للغرب. فعندما يحدد شي جي بينغ وفريقه أولوية جديدة لبلادهم، يمكنهم توجيه البنوك إلى توفير التمويل لتلك الشركات المراد تنميتها، خاصة التي تعمل في مجال التكنولوجيا العالية، محاولة بذلك إيصالهم إلى حيث يريدون الذهاب وبلوغ العالمية. وكل هذا يحدث دون أن يلاحظه أحد. إنه من الواضح اليوم أننا في مواجهة جيوسياسية مختلفة تماما عما كنا عليه، خاصة مع ظهور تعريفات جمركية جديدة للحد من تقدم الصين. فلقد بدأنا نسمع الأرقام الفعلية التي تخطط أوروبا لفرضها على المركبات الكهربائية المنتجة في الصين، وكيف يقوم الأوروبيون بتوسيع نطاق التعريفات الجمركية بنسبة تتجاوز 25% على منتجات الألمنيوم والصلب الصيني. وبهذا ترى أوروبا أنها سوف تتصدى لقدرة الصين المفرطة عبر إبطاء صعود التكنولوجي للصين. ولكن الصين همها الآن في هذه المرحلة أن تدفع شركاتها نحو الاكتفاء الذاتي، وهذا لا يتعلق فقط بالاقتصاد الرئيسي بل في كل القطاعات التكنولوجية. فالتكنولوجيا ليست مفيدة للنمو فحسب، بل إنها أيضا تمتلك أثارا مباشرة على الأمن القومي. فكلما زاد حجم الاقتصاد الصيني زادت قدرته على تكوين جيش أكثر قوة، والغرب يتخوف من نهوض هذا الجيش، خاصة إذا كان يمتلك قدرات تكنولوجية حديثة والتي سيحصل عليها من الشركات الصينية المحلية مثل شركة هواوي، والتي تواجه ضغوطات هائلة من الغرب، ما جعلها تتراجع في مجال تصنيع الهواتف الذكية، لأنها لم تتمكن من الوصول إلى الرقائق المتقدمة بسبب الخطر الذي فرضته أمريكا عليها. تصوروا أن دولا بحجم أمريكا
تهتم بشركات صينية وتشن عليها حربا تجارية. أكيد هذا أمر استثنائي، لأن هواوي شركة استثنائية، فهي من كبار مطوري شبكة الجيل الخامس للاتصالات، وتمتلك براءات اختراع أكثر من أي شركة صينية في قطاع الهواتف، وهي تمتلك مراكز بحث جعلتها أكثر تقدما من عدة دول أصلا في أوروبا. لهذا قامت شركة هواوي مؤخرا بتطوير رقائقها الخاصة بعد أن فرضت إدارة بايدن قوانين صارمة تمنع تصدير أي نوع من أنواع الرقائق ومعدات الرقائق التي يمكن إرسالها إلى الصين. وعلى الرغم من التقدم الذي حققته شركة هواوي في مجال الرقائق، لا تزال صناعة أشباه الموصلات في الصين متخلفة عن كبار منتجي العالم في هذا المجال. وتواجه الصين اليوم تحديات بالجملة، خاصة بعد تراجع سوق العقارات، والذي أدى بدوره إلى ضرب إنتاج الشركات التي تنتج الصلب والإسمنت. وهذا أثر أيضا على نمط الاستثمار في الصين، فلقد كان الصينيون يستثمرون أموالهم في شراء المنازل والعقارات، وكانوا ينظرون إلى تلك الأصول وقيمتها تتحسن بمرور الوقت، وبالتالي فإن الانهيار في سوق الإسكان هو السبب انخفاض ثقة المستهلك، لأن أسعار العقارات انخفضت، وهذا يعني أن الاستثمار فيها أصبح غير مربح. يمكنك أن ترى ذلك بوضوح في هذا الرسم البياني على مدى السنوات الخمس الماضية. فبينما كثفت المصانع الصينية إنتاجها، شد المستهلكون أحزمتهم، بالتالي لا تستطيع الصين الاستمرار في طريقها التنموي بهذا الشكل. لهذا تعول الصين على تطوير شركاتها التكنولوجية الفائقة بعيدا عن الاعتماد طويل الأمد على التعدين والصناعات الثقيلة، وبإلقاء النظر على هذا التحليل الذي يشرح المساهمات الصناعية في الناتج المحلي الإجمالي للصين، حيث تظهر البيانات أنه من المتوقع أن يحدث نفس التحول في جميع أنحاء البلاد مع استمرار انخفاض مساهمة العقارات في الناتج المحلي الإجمالي، ولكن قطاعات التكنولوجيا ترتفع لتملأ هذه الفجوة، ما يعني أن اقتصاد الصين يتحول. وفي المستقبل لن تضطر الصين بعد الآن على أخذ شيء صنعه بقية العالم وإنتاجه بسعر أرخص وأسرع وإعادة بيعه لأي شخص آخر، ما ترونه الآن في شركات الألواح الشمسية مثل شركة GCL، والمركبات الكهربائية مثل BYD، وشركات صناعة البطاريات الكهربائية. أصبحت الشركات الصينية هذه كلها في طليعة دول العالم في مجال التكنولوجيا، وهو مخطط تعرفه كوريا الجنوبية جيدا. فقد تحولت كوريا من الاعتماد على الصناعات الثقيلة إلى التكنولوجيا، وأصبحت تمتلك كوكبة من أكبر الشركات في العالم مثل سامسونج وLG وكيا موتورز وهيونداي. وبهذه الطريقة تمكنت كوريا الجنوبية رفقة اليابان من رفع دخل مواطنيها السنوي بشكل ضخم، إلا أنه من الصعب جدا على الصين أن تفعل ذلك، لأنه ليس هنالك ما يكفي من الطلب العالمي لاستيعاب جميع الصادرات الصينية، كما أن بكين ليست حليفا لواشنطن حتى تستورد منها هذا النوع من المنتجات، على عكس كوريا الجنوبية أو اليابان. ولا يزال القادة الصينيون قد حددوا هدفا طموحا يتمثل في زيادة نصيب الفرد من الناتج المحلي الإجمالي من المستوى الحالي، والحفاظ على معدل نمو للاقتصاد يبلغ تقريبا 5% سنويا، ليرتفع نصيب الفرد الصيني من 12,600 دولار سنويا في السنة الفارطة إلى 20,000 دولار سنويا سنة 2035. وأعتقد أنه إذا نجحت الصين في تحقيق ذلك النمو، فيمكن للصين أن تضمن تحقيق نمو عالمي إيجابي، وستكون الصين حينها مهمة على المسرح العالمي بوصفها ندا للغرب. وربما تصبح الصين هي من تتحكم في الغرب، لأن الصين قادرة على أن تصبح أهم قطب تكنولوجي في العالم وتزيح أمريكا من عرش أكبر اقتصادات هذا العالم. فهل تعتقدون أن الصين قادرة على أن تصبح أهم قطب تكنولوجي في العالم وتزيح أمريكا من عرش أكبر الاقتصادات في هذا العالم أم لا؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 7 بتوقيت مكة المكرمة. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.